تاعكم سوداني عبد الرزاق، رامي بالقاذف الصاروخي RPG 7، الفوج 61 مشاة ميكانيكية بالفرقة 40 مشاة ميكانيكية الناحية العسكرية الثالثة. صح. واش نتيجة الرماية تاعك؟ 2000%. هاي تصفيق عليه هاي. صحيح، بارك الله فيك. هاي الله بالتوفيق ان شاء الله. الاول تاعكم سوداني عبد الرزاق، رامي بالقاذف الصاروخي RPG 7، الفوج 61 مشاة ميكانيكية بالفرقة 40 مشاة ميكانيكية الناحية العسكرية الثالثة. صح. واش نتيجة الرماية تاعك؟ 2000%. هاي تصفيق عليه هاي. صحيح، بارك الله فيك. هاي الله بالتوفيق ان شاء الله.